السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد مساء اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه 4 غيابات للرجاء في مباراته امام شباب محمديه. وغيغيبوا 4 اللاعبين اللي تشكيلت فريق الرجاء الرياضي في مباراته امام فريق شباب محمديه برسم الجوله الخامسه من البطوله الوطنيه. وغيفتقد فريق الرجاء الخدمات اللاعبين عبد الاله الحافظي، الياس الحداد، ايوب نناح، بالاضافه لفابريس نقوما اللي ما خاضش مباراه مع النسور الخضر منذ الاصابه اللي تعرض لها رفقه منتخب بلاده. وكان الياس الحداد اخر المصابين في المباراه اللي واجهوا خلال النسور فريق طونغيت السنغالي برسم ذهاب دور ما قبل المجموعات مع عصبه الابطال الافريقيه. وكتكتسي المواجهه امام شباب محمديه اهميه خاصه للفريقين بالنظر للعلاقه اللي كانت كتطبع هشام ايتمنى رئيس شباب محمديه بجماهير الفريق الاخضر ورئيسه السابق جواد الزيات. بن هاشم مباراتنا امام الرجاء لتاكيد شخصيه شباب محمديه. واكد محمد امين بن هاشم مدرب فريق شباب محمديه على صعوبه مباراته المقبله امام الرجاء الرياضي والمقرر اجراء غدا السبت بالمركب الرياضي محمد خامس بالدار البيضاء على الساعه 5:30. وقال امين بن هاشم في تصريح اذاعي ان مباراته المقبله امام الرجاء الرياضي صعبه جدا وهي مواجهه كيسعى من خلالها شباب محمديه لتاكيد الذات والكشف على الوجه الحقيقي للفريق بعد 4 جولات من منافسه الدوري الاحترافي. ووضح مدرب شباب محمديه في تصريح ذاته ان مباراه الرجاء الرياضي هي محك حقيقي لفريقه وانه كيهدف من خلالها للبحث على نتيجه ايجابيه وايضا الظهور بشكل جيد لتاكيد الشخصيه القويه لفريقه من خلال اداء قوي يرقى لمستوى تطلعات الجماهير الرياضيه. وضاف بن هاشم ان تحقيق نتيجه ايجابيه امام الرجاء الرياضي غيسمح ليه بمواصله طموحاته في البطوله الوطنيه وكيتمنى باش يكون محظوظ حيت الحظ عامل مهم في مباريات كره القدم. رشيد الاندلسي يحضر اول اجتماع للعصبه الاحترافيه. وغيحضر رشيد الاندلسي الرئيس الجديد لفريق الرجاء الرياضي اول اجتماع للعصبه الاحترافيه اليوم الجمعه بمناسبه عقد الجمع العام السنوي للجهاز المذكور. وغيحضر الاندلسي الجمع العام للعصبه المقرر عقده عبر تقنيه الفيديو بصفته ممثل للفريق الاخضر، علما ان الجمع العام الماضي للعصبه الاحترافيه شهد حضور الرئيس السابق جواد الزيات رفقه انيس محفوظ الكاتب العام للفريق. رشيد الاندلسي اللي تولى رئاسه فريق الرجاء الرياضي خلف الجواد الزيات في ظرفيه حساسه كيعني فيها الفريق الاخضر من ازمه ماليه خانقه كانتظر تحديات كبيره اهمها البحث على موارد ماليه جديده للتخفيف من الازمه الماليه اللي ارتفعت في عهد جواد الزيات بمليار سنتيم ووصلت من 6 ملايير ل 7 ملايير سنتيم. محمد فاخر الا تسنيت الجامعه تعطيني فلوس الرجاء كيفاش غادي نقري ولادي. وتاسف محمد فاخر المدرب السابق لفريق الرجاء الرياضي ان مسؤولي هذا الاخير ما تحركوش لايجاد تسويه الملف مستحقاته الماليه العالقه بذمه الفريق الا بعد توصلهم بتهديد صريح من الاتحاد الافريقي الكاف كيقضي بعدم السماح بمشاركه الفريق قاريا الا بعد توصله بوثائق كتثبت توصله بمستحقاته كامله. وقال محمد فاخر في تصريح اذاعي جديد خص براديو سبور ماروك انه كان كيامل في انهاء ملف نزاعه مع الرجاء الرياضي بطريقه وديه، غير ان تعنت الاداره الرجويه في اداء مستحقاته اضطروا اللجوء للجنه النزاع التابعه للجمعيه الملكيه، غير ان هي الاخرى ما صفاتوش بحسب تعبيره. ووضح المدرب السابق لفريق الرجاء انه بعد الحكم الجائر لجنه النزاع التابعه للجامعه اضطر اللجوء لحكماء الفريق الاخضر من اجل الوصول للحل المرضي، غير انه فشل في ذلك ووجد نفسه مضطر للتوجه صوب المحكمه الرياضيه بسويسرا اللي نصفاته وقضات باداء الرجاء المبلغ 720 مليون سنتيم لصالحه. وضاف محمد فاخر ان اداره الفريق الاخضر توصلت بتهديد صريح من الاتحاد الافريقي يوم 9 من شهر دجنبر الحالي ومهلته 24 ساعه للادلاء بما يفيد توصل المدرب المذكور بمستحقاته او استبعاده من دوري ابطال افريقيا، غير انه ما كانش كيرضى ابدا انه يكون سبب في ايذاء فريقه واضطر للتنازل على 200 مليون سنتيم مقابل توصله بمبلغ 520 مليون اللي غيتم استخلاصها من المكافآت اللي غيدفر بها الفريق الاخضر في مسابقه عصبه الابطال الافريقيه. وشدد فاخر انه رفض اللجوء للجامعه لاستخلاص المبلغ المذكور وقال بالحرف تسنيت 3 سنين ونزيد نتسنى حتى 2025 باش نبدا نتخلص وباش غادي نقري ولادي انا. وختم محمد فاخر حديثه انه ما كانش كيفضل باش تسير الامور على هذا النحو رفقه مسؤولي الرجاء وشدد انه خسر بزاف ماليا وذهنيا واكد انه في اخر المطاف نجح في طي اخر صفحه من ملف خلافه مع الرجاء وتمنى ليه مسيره موفقه محليا وقاريا. هذا رد اداره الرجاء على عروض سفيان الرحيمي. وفي التفاصيل كترغب مجموعه من الانديه تضم نجم فريق الرجاء الرياضي سفيان الرحيمي. وحسب ما اكدته منابر صحفيه فنجم فريق الرجاء سفيان الرحيمي مطلوب بقوه من عده انديه في الدوري الفرنسي كترفض ضمه لصفوفها. ووضحت المصادر نفسها ان عده انديه عربيه وخليجيه بدورها دخلت على الخط من اجل ضم نجم الرجاء والمنتخب الوطني المحلي. من جهتها جدات اداره فريق الرجاء الرياضي رفض لكل العروض المقدمه لسفيان الرحيمي واكدت تشبثها بنجم الفريق الاخضر والدافو. ورضخات اداره الفريق لضغط جماهير الرجاء الرياضي اللي طالبت بالابقاء على رحيمي في صفوف فريقها وعدم التفريط في خدماته. وكانت اداره الرجاء تلقات بدايه الموسم الرياضي الحالي عرض من فريق بيراميدز المصري لضم سفيان الرحيمي الا انها رفضته وقررت الابقاء على اللاعب في صفوف الفريق الاخضر.
ايوب ناناح اللي ما لعبش الشامبيونز ليغ بحال ما لعبش كره القدم 100%. وتحدث لاعب ايوب ناناح وسط ميدان فريق الرجاء الرياضي على اصابته ومده غيابه على صفوف النسور الخضر. وقال ناناح في تصريح خاص ببرنامج الشوط الثالث اللي كيتبث على اذاعه امافام انه كيعاني من تقلص عضلي تعرض ليه في مباراه فريقه ضد مولوديه وجده اللي تجرات قبل اسبوعين برسم الجوله الثالثه من البطوله الوطنيه. واكد لاعب الرجاء الرياضي انه غيرجع لتشكيله النسور ابتداء من الاسبوع المقبل في ظل خضوع الان العلاجات اللازمه. وبخصوص التعادل اللي حققوا رفاقه الثلاثاء الماضي امام طونغيت السنغالي لحساب الدور التمهيدي الثاني من دوري ابطال افريقيا، وضح ايوب ناناح ان النتيجه في صالح فريق الرجاء خصوصا ظل تراكم المباريات عليه علاوه على الظروف اللي تجرى فيها اللقاء وارضيه الملعب اللي اعتبرها غير صالحه. وضاف ناناح اللاعبين كانوا كيطمحوا للتسجيل خارج الديار من اجل تسليم مأمورية مباراه الاياب، لكن حنا عازمين على التاهل من الدور الادوار المواليه من الشامبيونز ليغ. وفي سياق متصل شدد ايوب ناناح على عزيمه رفاقه هذا الموسم البلوغ نهائي دوري ابطال افريقيا بعد وصولهم الموسم الماضي لنصف نهائي المسابقه، الشيء اللي اعتبره ناناح انجاز بعد 15 سنه من الغياب. وقال بالحرف اللاعب اللي ما لعبش الشامبيونز ليغ بحال ما لعبش كره القدم 100%. برنامج خاص للرجاء تحضيرا لمواجهه الاسماعيلي. وكتسير الاداره التقنيه لفريق الرجاء الرياضي في اتجاه برمجه معسكر تدريبي مغلق وذلك تحضيرا للمواجهه اللي غتجمع في 11 من الشهر المقبل بضيف الاسماعيلي المصري برسم اياب نصف نهائي البطوله العربيه للانديه البطاله. وكيسبق قشرنا فقامت اداره فريق الرجاء بتقديم لقاء طونغيت السنغالي بيوم واحد لربح المزيد من الوقت بهدف الاستعداد الجيد للمباراه الحاسمه ضد الاسماعيلي المصري. ومن المقرر باش يحدث فريق الاسماعيلي تغيير على ادارته التقنيه بعد مغادره المدرب طلعت يوسف اللي قدم استقالته يومين فقط بعد توقيع عقد مع فريقه المصري. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.